الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نحن المحتجزين أرزرم بسبب الاعتصام، كنا محتجزين بأدرني، ضلينا شهر محتجزين بأدرني ونقلونا إلى أرزرم، ولحد الآن ما حدا قال لنا إيش في عليكم، وما عرضونا لا على محكمة ولا على شيء. وهي المساعدات كلياتها من دول أوروبية. نحن هون عايشين مثل البقر. هاي الزرقاء إذا ضيعتها ما بتاكل ولا بتشرب، وما لك لا أغراض ولا أمانات، حتى مصاري ما عاطينا، كل مصرياتنا معهم أخذونا إياهم. وهذا الكارت كله مساعدات أوروبية. ونحن صرنا هون تقريبا بيجي أسبوع معتصمين على الأكل، ما حدا قالنا وينكم ولا حدا عم بحكي معنا، يعني بدهم إيانا نموت. فنرجو من جميع الشرفاء أن يساعدونا. يعني نحن ما طلعنا بسبب مشان نجي لهون آخر شي، نحن طلعنا مشان نطلع على أوروبا، ما طلعنا مشان نجي لهون على السجون، من سجن لسجن. ولسه في بعد هالكم في كم كمان، وبعد هالكم وبعد كمان كم في كمان كم، يعني والأخير إيش نهايتنا؟ بس بدنا نعرف إيش نهايتنا. يعني صرنا شهرين هون هيك محتجزين من كم لكم، وآخرتها يعني ساعدونا، يعني نتمنى من الكل أن يساعدنا. وهي هيك المساعدات طلعوا ل 85% لأوروبا و15% من تركيا. حتى 3 وجبات أكل، وما عم يعطونا لا دخان ولا شيء.